السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساءكم أو صباحكم بكل خير أعزائي أعضاء جروب عالم المولدات وأعزائي مشتركي قناة عالم المولدات. اليوم جايب لكم فكرة. طبعا الفكرة ما هي فكرتي أنا، الفكرة فكرة المهندس محمود خطاب من مصر، الله يجزيه الخير. طبعا يبغى يسهل علينا ويسهل على الجميع ويوضح للناس هذه النقطة. طبعا أنا ناقل للرسالة فقط، ليست فكرتي، وكلها من عند الأستاذ محمود. بس لكن المشكلة عند الأستاذ محمود النت الضعيف، ما قدر يعمل الفيديوهات ولا يقدر يرفعهم على اليوتيوب ويوصل لكم هذه الرسالة. أول شيء أود أن أشكر الأستاذ محمود الخطاب اللي مهتم بهذه الأمور ومهتم بينا ومهتم بجميع الناس اللي حابة تتعلم، والله يجزيه الخير. وإن شاء الله الفكرة هذه راح تنفع الكثير مننا. طبعا ليش تنفع الكثير مننا؟ اليوم هو برنامج دبسي، الفكرة برنامج دبسي. برنامج دبسي احنا معرضين لأنه ينضرب البرنامج عندنا بأي وقت من الأوقات. وأفرض أنت ما عندك إنترنت، أنت في الصحراء، كيف راح تنزل البرنامج بدون ما تعمل أبديت لكل الملفات وتنزلهم؟ لأنه كل ما تنزل البرنامج راح تنزل كل الملفات، صح ولا لا؟ كلنا نعرف هذه النقطة. راح ترجع تعيد أبديت، وإذا ما عندك نت سريع ما راح تقدر تنزلهم. شركة دبسي عاملة طريقة حلوة عشان الناس اللي تعاني من ضعف الإنترنت. طبعا لازم تحمل أول مرة، لما تحمل البرنامج أول مرة لازم يكون عندك نت قوي، تحمله وتعمل أبديت. بعدها هنا خلاص ما عاد تحتاج الإنترنت في تحميل البرنامج، تحتاج بس الانستول فقط، اللي هو ملف الانستول. أول شيء تجي على البرامج من هنا، تجي على ملف دبسي، راح تلاقي هنا بين البرامج ملف اسمه دبسي الكترونيك بي ال سي. هذا هو، شفتوه يا شباب؟ تضغط عليه راح يعمل لك هنا في ملف اسمه اكسبورت كونفيجريشن. تضغط على هذا الملف وتنتظر لحد ما يطلع لك مكان التخزين. تمام؟ طبعا انا عشان اختصر الوقت قبل 5 دقائق خزنت الملف وجهزته. راح يطلع لك هذا المكان، يقول لك وين تبغى تخزن الملف. تعطي له هنا، تختار اسم الملف، تسمي ملف جديد هنا، تقول له نيو فولدر، وتسمي الملف مثلا دبسي باك اب او دبسي كونفيجريشن سايت، تسميه اللي انت تبغاه. انا ما راح اسميه ولا راح انزله. تمام؟ بعد ما تختار الملف هذا، تمام يا شباب، انا راح اسميه مثلا دي اس اي باك اب. تمام؟ واحد، انا عامل باك اب قديما، لكن هذا عشان تعرفوا النقطة كيف. دبسي دي اس اي باك اب او دي اس اي. تمام يا شباب؟ نقول له اوكي. الان جاب لي هذا الملف هنا، يقول لي في السي يوزر هذا الملف راح يجيب لي اياه على سطح المكتب. انا اخترت سطح المكتب بقول له اكسبورت، راح يبدا يعمل باك اب لكل شيء. ملفات انا كنت عامل لها داونلود مع البرنامج لما كان عندي نت قوي، راح يعملها بملف فايل. هذا هو الملف، شفتوا الدبسي باك اب جاب لي هنا. تمام؟ الان راح احذف البرنامج من الجهاز، برنامج دبسي راح احذفه من الجهاز وارجع اوريكم التنصيب من جديد. apps DSE فينا DSE configuration site CD. هذا هو، شفتوا يا شباب؟ قل له install. next remove. انا راح احذفه من جهازي. اوكي. الان نحذف البرنامج ونرجع ننزله مرة اخرى. خلصنا حذف البرنامج، راح البرنامج الدبسي، شوفوا مكانه ما ظل موجود. الان ايش بنسوي؟ نرجع نحمل البرنامج. انت راح تحمل من النت ايش؟ اذا النت عندك ضعيف راح تحمل حاجة بسيطة اللي هي ملف التحميل.
ملف التنصيب راح الاقيه انا عندي في الداونلود لانه انا محمله قديما. نكتب هنا، نشوف هنا تحت نلاقيه اول شيء ديبسي configuration suite، هذا هو انستولر. شايفين يا شباب؟ بضغط عليه انستول. لما يطلب منك تحديث تعمل التحديث وين؟ نيكست، خليه كومبليت انستال. الان يعني ما راح يطول كثير عندك في التحميل، انت الملفات موجوده عندك، يعني ما يبغى لك نت قوي. تمام يا شباب؟ الان لما يطلب منا تحديث نعطي له تحديث from local، يعني من الجهاز نفسه، ما ابغى من الانترنت. تمام يا شباب؟ ننتظر لبين ما ينتهي التحميل. راح يطلب مني تحديث، يعني هنا ما ياكل وقت نهائيا، يعني وقت قليل اقل من اول كان ممكن يطول ساعات طويله على النت، ساعتين وثلاثه عندك النت ضعيف. الان راح يطلع لي هذه الصفحه بيقول لي فايل تو فيتش ابديت انفورميشن فروم انترنت. طبعا انا فصلت الانترنت من الجهاز عشان ما يحدث من الانترنت. نروح الملف نفسه ونختار ديبسي الكترونيك بي ال سي، نقول له ابديت فروم لوكال. تمام، اوكي. الان نختار له الملف اللي حفظنا فيه الباك اب، هذا هو، شفتوه؟ نعطي له اوكي. الان راح يعمل باك اب من الملف نفسه. يقول لي هنا كستوم ابديت، اختار الملفات اللي تبغى تحدثها، ترجعها كل الملفات. ETS utility. طبعا الملف اللي حفظناه احنا قديما كان حجمه 929 ميجا تقريبا، او 909 ميجا. شوف هذا الملف كم، نتأكد منه هل التحديثات نازلة كلها ولا لا. 929 ميجا، وهذه الملفات اللي حددناها 909 ميجا. تمام يا شباب؟ الآن نعطيه ابديت. الآن راح يعمل الابديت من وين؟ من الملف هذا، ما يجيب شيء من النت. النت خلاص مقفل عندي، هذا النت مقفول، ما في كونكت كله مفصول. الآن راح يعمل التحديث من وين؟ من داخل الكمبيوتر. لا أتعذب ولا أنتظر النت شهر ولا شهرين. وأتمنى تكون فكرة المهندس محمود وصلتكم، والله يجزاه الخير ويجزاكم الخير. واللي أعجبه هذا الفيديو وهذا المقطع يعمل لايك للفيديو، ويعطينا تعليق إذا في عنده أي سؤال في التعليقات، وينشر هذا الفيديو عشان تعم الفائدة للكل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.